Hi، كيفكم؟ بتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جاي بقراءة شهرية لبرج الجوزاء، رح احاول احكي فيها الاحوال العاطفية لإلك وللشريك، وكذلك رح اتحدث عن الاوضاع العامة، بس رح ركز على الاوضاع العاطفية اكثر. Okay، ورح اتحدث كذلك حتى عن العزاب، رح نشوف شو بيخبئ لهم شهر June. بالنسبة لهذه القراءة فهي تنطبق على البرج الشمسي قمري طالع، وفي إمكانية أن تكون قراءة عكسية، وخاصة في العلاقة العاطفية. Okay، بالنسبة لبرج الجوزاء عم شوفك صراحة عندك كأنه أنت عم تحب من جديد، في علاقة حب جميلة، أنت عم تشعر بمشاعر جميلة تجاه إنسان. ممكن يكون هذا الإنسان من أبراج ترابية أو من أبراج نارية أو هوائية كذلك. Okay، عم شوفك كتير سعيد بهذه العلاقة، عم شوفك في طاقة كتير حلوة. بالنسبة لهذا الشريك فأنا عم شوفه صراحة شخص ناجح جدا عمليا، وكذلك حتى ناجح بكل شيء. Okay، ممكن هو يكون شخص تعرفت عليه منذ الطفولة، كنت تعرفه، كان جار لإلك، يعني في شيء من الماضي، ممكن درس معك بالطفولة. عم شوفوا لهذا الإنسان كأنه طلب إيدك أو تكلم معك بما يتعلق بالزواج، لأنه عم يطلع لي ال engagement وكمان الزواج. عم شوف في رغبة بالزواج من هذا الإنسان لإلك. Okay، عم شوفه يرغب بالزواج، وكذلك عم شوف عم شوفه لهذا الإنسان يحمل مشاعر منذ زمن اتجاهك. Okay، بخبيها لحتى أفصح فيها لإلك. Okay، كما قلت إنه هذا الوضع منذ زمن وهو عم يراجعه وعم يفكر فيه، يعني صار له مدة طويلة وهو عم يفكر فيك وعم يفكر بالعلاقة تبعك. Okay، أو ممكن انتو صار لكم زمان وانتو مع بعض، ويعني صارت فكرة الزواج تراوده بالوقت الحالي. لن أنكر أن علاقتكم عم تمر من اختبارات، في كتير أشياء عم تخليكم تتزعلوا مع بعض، تتخاصموا، وخاصة أنت عندك مشاكل تتعلق بالعائلة وهو لا يفهم هذه الأمور. ممكن أنت شوي عندك ضغط من العائلة ما عم يخليك انه تكون سعيد، وهو عم يزيد الطين بلة وعم يحكي لك اشياء عم تؤلمك انت. Okay، عم شوفكم شوي انتو هلا بالوقت الراهن متجاكرين مع بعض وفي مشاكل بيناتكم، بس عم شوفها مجاك مو اكثر. Okay، يعني مستقبل العلاقة عم شوفه مرهون بالأوضاع الحالية، لأنه ما عم أشوفكم شوي ما عم تتحدثوا مع بعض ولا بتتكلموا مع بعض. العلاقة مركزة حاليا. Okay، عم شوفك أنت مسكر أبواب الصلحي، مكبر راسك خلص، ما بدك تحكي معه. هو كمان عم شوفه مكبر راسه ومسكر الأبواب. عم شوف في شجارات، عم شوف في خصامات بينك وبين هذا الإنسان، بس في حب كبير بيجمعكم. وعم شوف حتى مستقبل علاقة للمدى البعيد يؤول إلى شيء من الخير والوفر وال عم شوفها إنه حتى ممكن يكون في استقرار دائم بينك وبين هذا الإنسان. Okay، مهما حاولتوا أنه تتخاصموا في مشاكل، الطاقة تؤول إلى أنه في شيء جيد سيحصل بالمستقبل مع هذا الإنسان. Okay، بالنسبة للطاقات ممكن أنتوا عم تتعاملوا مع برج الأسد، برج العذراء، عم شوف كذلك أبراج هوائية. نارية وترابية بامتياز. okay، بالنسبة لهذه الأوراق عم شوفها لأنه في زواج. okay، في وعد بالزواج من هذا الإنسان، أو للبعض إذا ما انطبقت هذه القصة أو ما انطبق هذه الحكاية تبع الزواج، فممكن أنتم تتعاملون مع شخص متزوج. أما لأنه يعني تقريبا أنه طلعت لي ورقتين على أنه هذا الإنسان هو زوجك. okay، عم شوف على أنه في بيقول لك أنه آمن بالمستحيل، يعني إذا حتى لو هذه العلاقة مش بالوقت الراهن عم تحسها ناجحة جدا، بس رح تكون يعني مستقبلها جيد. رح حاول أنه تآمن حتى أنه حتى لو العلاقة مستحيلة، إيه أكيد رح يكون شيء إيجابي، لأنه آمن بكل شيء. كمان هون بيقول لك آمن، لازمك إيمان، إيمان بالعلاقة، إيمان بالشريك، إيمان بالأشياء الحلوة دائما. حتى لو أنت حاليا ما عم تشوف إنه في بصيص أمل بالعلاقة، ممكن أنتم متجاكلين في مشاكل، في كتير أشياء، بس مستقبل العلاقة جيد جدا. أما بالنسبة صراحة للعزاب عم نشوفهم مسكرين كل الأبواب، إنه حدا يحكي معهم، إنه حدا يبدأ علاقة معهم. عم شوفهم مجروحين من الماضي، عم شوفهم خلص العلاقات مش ناجحة معهم وخلص سكروا باب نهائيا أمام العلاقات يعني العلاقة بيشوفوها عم تستنزفهم طاقيا، وكذلك عم تجيب لهم ألم داخلي. لهيك أنا عم شوفهم مسكرين أبواب العلاقات بصفة نهائية، عم شوفهم يهتمون لحالهم، لسعادتهم الخاصة أكثر ما بيهتموا لشيء آخر. بالنسبة للطاقة العامة كما قلت، فأنا عم شوفكم، عم شوف في لمة بالبيت، في التقاء مع ناس، خاصة التقاء مع أفراد العائلة. عم شوف كذلك حتى أموال تأتيك من إرث، أو أموال تأتيك من الشريك إذا كنت أنت متزوج. okay، عم شوف كذلك على أنه ممكن يكون في سفر، عم شوف في سفر سريع سيأتي إليك بشهر June، خاصة البلدان اللي صار عندها شوي الأوضاع محلحلة أكتر. فأنا عم شوف في سفر، عم يطلع لي سفر، عم شوف في لقاء، عم شوف حتى في زواج عم يطلع لي لأصحاب برج الجوزاء. عم شوف الأوضاع، ممكن يكون عم شوف كذلك حتى في أوراق تبرم لبرج الجوزاء، في activity كتير، أشياء كتير لبرج الجوزاء بشهر June. للبعض منكم كذلك عم شوف في أموال عالقة منذ زمن طويل رح ترجع. okay، في عودة هذه الأموال، ممكن حدا أقرضته مال رح يعود هذا المال إليك من جديد. okay، عم شوف على أنه ممكن كطاقات عم شوف برج الدلو، عم شوف برج الحمل، برج الجوزاء، عم شوف أبراج هوائية كذلك، حتى عم شوف برج الثور، عم شوف أبراج ترابية هوائية ومائية. ممكن عم شوف على أنه عم شوفك بالوقت الحالي طاقتك كتير زعلان، كتير منكسر، كأنه في شيء ضاع لإلك، كأنه في طاقة سلبية عم تعيشها يا صاحب هذه القراءة. عم شوفك مكتئب، بحالة نفسية صعبة. ممكن كذلك ال Five of Pentacles بتعني الجفاف، الفقر العاطفي، الأحاسيس الجافة. يعني أنت كل هذه الأحاسيس عم تشعرها بالوقت الحالي. عندك كتير نظرة سلبية حتى للحياة بالوقت الحالي. عم تشوفي كتير من الأمور سلبية بحياتك، وكأنه الشخص اللي كنت عم تحبه خانك أو غدرك أو راح عنك. يعني في كتير من الخسارات بهذه الطاقة. عم شوف كذلك على أنه حتى مشاعرك فيها نوع من الخسران، أنت بتحس حالك خسرت العلاقة، خسرت ديمومة هذه العلاقة. ممكن الشخص الآخر اللي أنت معه مبتعد عنك، ما بيحكي معك، يعني مبتعد بنسبة كبيرة وحتى ما بيتكلم. okay، ممكن حتى انا عم شوف هذا الانسان بالوقت الحالي يعني سعيد جدا، وكأنه ما عنده هذه المشاكل اللي عم تعيشها يا صاحب هذه القراءة. عم شوفه كتير سعيد، عم شوفه فرحان، عم يحقق أحلامه، عم يهدف لتحقيق أحلامه، ما عنده هذه الكآبة اللي عم تعيش فيها أبدا. okay، عم شوف كذلك حتى أنه هو ممكن غاوي علاقات، بده يدخل بعلاقات جديدة، بده يكتشف الحياة، لهيك عم شوفه سعيد وعم يحقق أحلامه، بس أنت عم تحس بتعب نفسي كتير كبير. okay، هذا الإنسان كذلك يعشق، إذا كان الرجل يعشق النساء أو يعشق يعني النساء الجميلات الممتلئات الجسم. okay، شخص كتير يعني مادي، كتير أرضي. هذا الإنسان بحب الفلوس، بحب النجاح المادي، بحب النساء الجميلات، بحب كل شيء أرضي بحبه. كمان شخص إذا بدك تبحث عن شخص روحاني، شخص هيك حساس، ليس بهذا الشخص أبدا. okay، عم شوف حتى على أنه ممكن أنت تأمل يعني بالمستقبل أنه ترجعوا لبعض، أنه تحكوا مع بعض، أنه تصلحوا العلاقة مع بعض، بس ممكن الإنسان الآخر بالوقت الحالي منه أبدا يعني مش طارح الفكرة أصلا بدماغه. هذا الإنسان بفكر وبيعيش حياته، يعني هذا الإنسان ما بفكر بالماضي ولا بيرجع لثنايا الماضي، بل بالعكس بيعيش المستقبل ودائما طموح للمستقبل. ممكن أنت تتعامل مع برج الحمل لأنه عم شوف في كتير طاقة نارية. هذا الإنسان يعني ما بيعلق بمكان معين، ما بيعلق بطاقة معينة، بيقول انه هذا انتهى، هذا الانسان راح من حياتي، راح يعني راح اكتئب. ابدا، هذا الانسان لما بتنتهي علاقة او بينتهي اي شيء بيبدأ شيء جديد. ممكن كذلك عم شوف مشاكل بيناتكم طرأت لانه انتم كتير مختلفين عن بعض، ممكن تكونوا ديانتكم مختلفات، ممكن تكون انت من ديانة وهو من ديانة اخرى، ممكن كذلك حتى اللغة تختلف، ممكن الجنسية، ممكن حتى انه يكون هو اكبر منك او انت اصغر منه، يعني في اختلافات، في فروقات كتير كبيرة، ممكن يكون مش من نفس بلدك، يعني عم شوف اختلافات كتير كبيرة بيناتكم، ما عم تخلي اصلا العلاقة تكون راكزة. okay، عم شوف كذلك على انه كثرت في كثرة كلام، في كثير ناس كانوا يتدخلون بهذه العلاقة. عم شوف في قيل وقال، في ناس عم تتكلم، في ناس عم تتحدث بالظهر. ممكن انت كشخص على نياتك ممكن تحكي الاسرار اللي بالعلاقة والناس ما بتتدخل الا بالشر. ممكن عم شوف على انه كذلك ممكن في ناس تدخلت وقالت أشياء مش صحيحة عنك أبدا لهذا الإنسان، ممكن ابتعد عن ساحتك وابتعد عن طريقك لأنه هو كان يقال عنك كلام مش مزبوط أو كلام سيء، لهيك هو ابتعد. عم شوف كذلك على أنه شوفوا أنا عم شوف على أنه هذا الإنسان بالرغم من كل هذه المشاعر التي يشعر بها أو عم يبينها لإلك أو ممكن يدخل بعلاقات، فهذا الإنسان كتير حزين على فراقك، على ابتعادك عنه. ممكن لا يظهر ذلك، ممكن هو مش عالق بمنطق معينة، بس هذا الإنسان عنده افتقاد كتير كبير لعلاقتكم، يعني حزين جدا لابتعادكم عنه، كتير حزين لأنه عم شوف لأنه هذه الورقة أشياء يخفيها عنك ما عم يعبرها لإلك، وهو التعب النفسي. يعني هذا الإنسان كتير تعبان من دونك، تعبان ومتألم من داخل، بس ممكن لا يظهر ذلك أمامك. عم شوف عنده نوايا إنه يرجع العلاقة، وعنده نوايا انه تكونوا مع بعض، بس ممكن عنده شخصية الشخصية اللي هي متكبرة، الشخصية اللي ما عم تسمح لحالها انه تطلب السماح من احد. okay، لانه عم شوفه شخص ممكن عنده يعني عنده انا كتير عليا. okay، عم يشوف حاله كتير كبير بهذا بالعلاقة، يعني صعب انه بالنسبة له يطلب السماح من شخص معين. بس انت شخص حساس جدا، هذا الانسان مش حساس كما انت. عم شوفه كذلك يشعر بألم ويفتقدك. أصحاب هذه القراءة ممكن بالنسبة له ممكن يفكر أنه يصلح العلاقة، أنه يرجع الاستقرار الذي فقدتموه بالعلاقة. ممكن العلاقة صار لها مدة وأنتم مع بعض، لهيك عم شوف في تعب نفسي. بس عم شوف في خطوة، في خطوة للإصلاح، في خطوة لإرجاع الاستقرار بيناتكم. عم شوف حتى للبعض ممكن يكون في زواج، يكون في خطوبة، يكون في عقد قران، يعني للمستقبل البعيد. العلاقة كتير رح تتطور للأحسن بالمستقبل البعيد، بس بالوقت الحالي عم شوفها كتير عالقة بتفاصيل سيئة، وعم شوف في تعب نفسي كتير كبير بالنسبة لإلك وبالنسبة لإله، بس هو يخفي ذلك، ما عم يظهره للملأ. عم شوف كذلك على انه في ورقة بتحكي على انه منك لوحدك، انت منك لحالك، حتى لو حسيت حالك انك وحيد، لانه عم تطلع لي بطاقة الانسان لوحده اللي بحس حاله منه معه احد. okay، بس منك يعني وحيد. بقول لك انه هيدي الطاقة اللي عم تشعر فيها بالوقت الحالي لازم تشعر فيها. ليش بقى؟ عشان تتراجع لورا، ترتاح شوي نفسيا، بعدين تبدأ العلاقة، أو تبدأ حتى لو رجعتوا لبعض تبدأ العلاقة من جديد بنفس جديد. تحاول إنه تشوف الأشياء اللي كان عندك مشاكل فيها بالعلاقة وتصلحها، ما ترجع هذه المشاكل تظهر من جديد. كأنه هيدي الفترة هي فترة نقاهة بالنسبة لإلك، فترة استجمام، فترة للاستراحة واسترجاع النفسية. okay، منا وقت للإحساس المؤلم. okay، عم شوف كذلك على انه هون بيقول لك انه لازم تنظف محيطك. okay، سواء نفسيتك سواء حتى طاقتك، حاول انه تغيرها، انه تغير النفسية، انه تشم هوا، انه تغير كل شيء سلبي حواليك، كل شيء عم تحسه سلبي حاول تغير هذه الطاقة، حاول تشيل هذه الطاقة وتفكر بشكل إيجابي بالحياة، لأنه كل ما فكرت بشكل إيجابي كل ما الحياة أقدمت عليك بالإيجابيات. عم شوف في كتير طاقة سلبية، بس حاولوا انه تشيلوا هذه الطاقة لانه كل شيء ينتظركم حلو. okay، عم شوف في رجعة، في اصلاح للامور، بس حاول انه يعني تتفهم هذه الطاقة تبع الشريك. ممكن الانسان حتى لو كان من ابراج اخرى، فانا عم حسه شخص يعني شخص مندفع، شخص قيادي، شخصية كتير قوية، منا من الشخصيات السهلة أو اللي عم تتنازل بسرعة. عم شوفها شخصية قوية جدا، لهيك كل الشخصيات القوية بيكون صعب التعامل معها. حاول انه تفهم هذا الانسان، طريقة كلامه، طريقة عيشه. حاول كذلك اذا كان في حواليك ناس سلبيين، في ناس عم تشوفك عم تتدخل بالسوء، حاول تشيلهم عن حياتك. إذا كان في أصدقاء سيئين عم يحكوا عنك كلام يعني مش صحيح أبدا، حاول تشيل هذه الفئة. لهيك عم يقلك إنه لازم يعني تنظف محيطك، تنظف حتى داخلك من هذه الطاقة السلبية. حاول تنظف أي شيء يظهر لك مش لائق بحياتك، حاول تشيله وتجدد الطاقة، لأنه لازم تجددها، لأنه هيدي طاقة سلبية جدا. وفي كتير ناس عم تتدخل بالسوء لتعكير صفو حياتك.